Salam alaikum, et nous la série d'exercices. Il y a la propagation d'une onde lumineuse. On dézoue l'exercice 5. Alors, un prisme de verre d'indice N a pour section droite un triangle d'angle au sommet A. Alors, il y a l'angle A. En prenant l'indice de l'air égal à 1 et celui du verre N, rappelez les relations entre I et R d'une part et I' et R' d'autre part. Alors, هاد la relation راه شفناهم في الدرس. قلنا بالنسبه للبريزم راه كاين 4 ريلاسيون اللي خاصكم تكونوا عارفين وخاصكم تعرفوا ترسموا هاد الشكل، يعني تحددوا هاد لي زونغل هادو. دائما بالنسبه لهاد لي زونغل يعني لا لونغل دانسيدونس ولا لونغل دو ريفراكسيون راه كيكونوا ما بين هاد لو غيون، يعني ما بين لو غيون انسيدون ولا لو غيون ريفراكتي ولا نورمال. يعني دائما خاصكم ترسموا لا نورمال على هاد لا سيرفاس دو سيباراسيون اونتر لي دو ميليو، لان فاش كتكون عندي ريفراكسيون طبيعه الحال راه كيكون عندي دو ميليو، يعني كيكون عندي واحد لو شونجمون دو ميليو باش كتوقع هاد لا ريفراكسيون، هاد لا ديفياسيون ديال لو غيون لومينو، يعني ما كيبقاش غادي نيشان. علاش؟ لان كاين هنايا شونجمون دو ميليو، وبالتالي كيكون عندي هنايا دو زانديس دو ريفراكسيون اللي مختلفين. اذا كيوقع لهاد لو غيون لومينو واحد لا ديفياسيون، يعني واحد الانحراف، ما كيبقاش غادي نيشان. اذا دائما حددوا يعني رسموا هاد لا نورمال، هاد لونغل راه كتكون ما بين هاد لو غيون انسيدون هنايا ولا نورمال، وهنا كتكون ما بين لو غيون ريفراكتي ولا نورمال. الا كانت هادي من هاد الجهه الاخرى كتكون من الجهه الاخرى. نرجعوا دابا لي ريلاسيون. بداو لا ريلاسيون الاولى اللي ما بين اي، هاد لونغل اي و لونغل ار، يعني غادي نخدموا في لا بروميير فاز دو بريزم. الوغ لا ريلاسيون الاولى دو ديكارت قلنا بان هاد ان ديال لير، الوغ ان د لير نكتبوها بعدا ان دو لير فوا سينوس اي est égal، نمشيو لهاد لو ميليو الثاني، يعني ان ديال لو فير فوا سينوس ار. الوغ بالنسبه لان دو لير عطاوها لنا هي 1، بالنسبه ان ديال لو فير راه رمزوا ليها ب ان، وبالتالي كتولي عندنا لا ريلاسيون يعني سينوس اي est égal ان فوا سينوس ار. ميم شوز بالنسبه لهاد لا دوزيام فاز. او غادي نبداو بهاد لو ميليو هذا، عندنا هنايا لو فير، الوغ ان فير فوا سينوس لونغل اللي عندنا هنايا هي ار بريم، سينوس ار بريم est égal. الوغ هاد لو غيون لومينو عاوتاني دابا راه كاين في لير، اذا ان ار يعني لانديس دو ريفراكسيون دو لير فوا سينوس لونغل هادي سي اي بريم. هادي كنسميوها لونغل دو ريفراكسيون سور لا دوزيام فاز ولا لونغل ديميرجونس، يعني هي لونغل باش خرج هاد لو غيون لومينو من هاد لو بريزم كامل. اذا هنايا سي سينوس اي بريم. الوغ ان غادي نعوضوها ب 1 وهادي غادي نعوضوها غير ب ان، غادي تبقى لنا ان سينوس ار بريم est égal سينوس اي بريم. الوغ هادي هي لا ريلاسيون ما بين هاد لي زونغل هادو. وكاينين دو ريلاسيون اخرين واخا ما طلبوناش اننا نكتبوهم، ولكن غادي نحتاجوهم بزاف وحنا كنخدموا بهاد لو بريزم. يعني لا ريلاسيون اونتر هاد لونغل هادي راه هي لا سوم دي دو زونغل ار اي ار بريم. بالنسبه لدي يعني لونغل دو ديفياسيون باش نحارف هاد لو غيون لومينو، لان كون ما كانش هاد لو بريزم راه غادي يكمل في هاد الطريق هادي. يعني فاش حطينا هاد لو بريزم هنايا راه وقع ليه واحد لا ديفياسيون، واحد الانحراف، وخرج من هاد لو بريزم يعني في هاد لا ديريكسيون هادي، وبالتالي هاد لونغل دي هي لونغل ما بين هاد لو غيون انسيدون ou le rayon réfracté sur la deuxième phase ou là le rayon émergent، يعني اللي خرج من هاد لو بريزم، يعني هاد لونغل هادي هي هاد لونغل دي. الوغ دي est égal ل I plus I prime moins A، يعني moins R plus R prime. وبالتالي هادو هما لي ريلاسيون بربعه ديال لو بريزم. الوغ دو لو فير constituant le prisme et un milieu dispersif. قلنا فوقاش كنهضروا ولا كنقولوا بان واحد لو ميليو اي ديسبيرسيف الا كانت لا فيتيس دو لوند يعني كتبدل، كتغير لا فيتيس الا تغير لا فريكونس. يعني كنقولوا بان لا فيتيس ديبون دو لا فريكونس. في هذه الحاله كنقول بان هذا لو ميليو هذا ديسبيرسيف. ميليو نون ديسبيرسيف يعني الا كانت لا فيتيس نو ديبون با دو لا فريكونس، يعني واخا تغير لا فريكونس ما كتغيرش لا فيتيس. اذا بالنسبه لو بريزم قالوا لنا بانه ان ميليو ديسبيرسيف، يعني راه لا فيتيس بطبيعه الحال ديال هاد لو غيون لومينو ولا دو لا لوميير ديبون دو لا فريكونس.
Alors, a donné la définition du phénomène de dispersion. Alors, on a le phénomène de dispersion كتوقع la lumière polychromatique ما كتوقعش la lumière monochromatique وهي la décomposition de la lumière polychromatique en plusieurs radiations يعني plusieurs couleurs بحال اللي كتوقع la lumière blanche يعني فاش كنحطو قدامه واحد لو بريزم كيعطينا plusieurs radiations يعني plusieurs couleurs يعني وقعت لي واحد لا décomposition تفرقوا les radiations مناش كيتكون. B dans le prisme la longueur d'onde d'une radiation donnée est-elle différente de sa longueur d'onde dans l'air. يعني واش هاد لا longueur d'onde ديال هاد لا radiation في لو بريزم هي نفسها لا longueur d'onde ديال لا radiation dans l'air. إذا حنا شفنا في الدرس بأن لا longueur d'onde dépend du milieu de propagation يعني إلا تبدل لو milieu de propagation راه غادي تبدل حتى لا longueur d'onde وبالتالي la longueur d'onde dans le verre ولا dans le prisme راها différente de la longueur d'onde ديال هاد la radiation dans l'air. أو قالوا لنا هنايا quelle est la grandeur qui se conserve شكون اللي ما كيتغيرش. إذا اللي ما كيتغيرش راه هو la fréquence. La fréquence ne dépend pas du milieu de propagation يعني la fréquence ديال هاد la radiation dans le verre est égale la fréquence ديال la radiation dans l'air يعني la fréquence ما كيتبدلش كيتعلق هو بلا source lumineuse يعني كل radiation راه عندها la fréquence اللي كتميز بها. أو 3 un rayon lumineux transportant une longueur d'onde dans le vide عطاونا هاد la longueur d'onde شحال arrive de l'air sur la surface du prisme d'indice N1 l'angle d'incidence est I. Calculer la valeur des angles R, R', I' et D1. إذا هنا عطاونا l'indice de réfraction ديال لو بريزم بالنسبة لهاد لا رادياسيون اللي لا لونغور ديالها هو هذا عطاونا هاد لونغل دانسيدونس يعني هاد I طلبوا منا أننا نحسبوا R نحسبوا هاد لونغل R' نحسبوا I' وعاد نحسبوا في الأخير D1 يعني لا ديفياسيون بالنسبة لهاد لا رادياسيون هادي. إذا شي مرة راه كيعطيوكم نيشان أنكم تحسبوا هاد لونغل دو ديفياسيون. إلا طلبوا منكم نيشان تحسبوها راه ضروري ما خاصكم تحسبوا ار و ار بريم و اي بريم لأن شنو هي دي؟ دي هي اي بلس اي بريم موان ا و ا هي ار بلس ار بريم يعني راه ضروري ما تحسبوا هاد لي زونغل كاملين. إذا فاش كيعطيوكم نيشان تحسبوا هاد دي لونغل دو ديفياسيون كتمشيو بهذا الترتيب يعني كتستعملوا هاد لا غولاسيون هي الاولى كيكونوا عاطينكم هاد اي و ان يعني كتجبدوا منها ار من بعد الا كانت عندكم ار و ا تقدروا تحسبوا ار بريم الا عندكم ار بريم دوزو لهاد لا غولاسيون هادي غادي تقدروا تحسبوا منها اي بريم. فاش كيكون عندنا اي بريم ار بريم عاد نقدروا نحسبوا هاد لونغل دو ديفياسيون. اذا نبداو دابا نحسبوا ار. اذا بالنسبه لار غادي نستعملوا هاد لا غولاسيون هادي sinus I est égal n sinus R. إذا هنايا غادي ندير هاد n غادي نرمز ليها ب N1 يعني بالنسبة لهاد لا رادياسيون لي لا لونغور ديالها هي لامدا 1. إذا لانديس سي N1. إذا باش نجبدو هاد R غنديرو sinus R est égal sinus I divisé par N1. أو بغينا دابا R هنا غادي نحتاجو فونكسيون ريسيبروك يعني الا بغينا هاد ار اللي هي كاينه في سينوس غادي ندخلو سينوس موان 1 وبالتالي ار شنو غادي تكون هي سينوس موان 1 ديال سينوس اي ديفيزي بار ان 1 وغنديرو لابليكاسيون نيميريك. الوغ بالنسبه لار تيغال سينوس موان 1 دو سينوس اي الوغ اي عطاوها لنا هي 56 degrés divisé par N1 c'est 1,668. إذا كنحسبوها بالكالكولاتريس أو هنايا ردوا البال بأن هاد في الكالكولاتريس تكون عندكم هنايا دوغري راه إلا كان هنايا راديون راه غادي يخرجوا لكم لي فالور ما صحاحش. إذا هنايا غادي نستعملو سينوس موان 1 إذا غادي نديرو شيفت نديرو سينوس موان 1 وعاد نحسبو هاد لا فالور اللي كاينه لداخل يعني سينوس ديال 56 divisé par 1,668. إذا غادي نلقاو سي 29,8. alors R est égal 29,8 degrés بطبيعة الحال. ندوزو دابا نحسبو هاد لونغل R بريم. أو هنا غادي نحتاجو هاد لا غولاسيون هادي لأن إلا استعملنا هادي ما عندناش حنايا إي بريم. إذا غادي نستعمل هاد لا غولاسيون A est égal R plus R prime. alors بغينا هنايا R prime est égal à moins R.
ار ديجا حسبناها و ا راه عطاوها لنا. الوغ ار بريم ايت ايغال ا. الوغ ا سي 60 دوغري راه عاطينها لنا، موان ار سي 29.8 دوغري. الوغ غادي تعطينا ار بريم ايت ايغال 30.2 دوغري. ندوزو نحسبو اي بريم. دابا نقدروا نستعملوا هاد لا غولاسيون هادي حيت راه لقينا شحال هي ار بريم. عندنا ان ولا ان ا سينوس ار بريم est égal sinus i prime. Alors دابا الا بغينا اي بريم est égal sinus moins 1 ديال n1 sinus r prime. Alors بالنسبه ل n1 نعوضو دابا بلي فالور، سي 1,668 fois sinus r prime سي 30.2 دوغري. نحسبو عاوتاني بالكالكولاتريس ونتاكدوا بان راه محققه على دوغري. اذا غادي نلقاو بان I prime est égal à 57.03 degrés. وبالتالي دابا نقدروا نحسبوا l'angle de déviation D1. Alors D1 est égal I plus I prime moins A. Alors بالنسبه ل I c'est 56 degrés. بالنسبه ل I prime alors c'est 57.03 degrés. وبالنسبه ل A c'est 60 degrés. Alors غادي نلقاو D1. Donc هنايا D1 est égal 53.03 degrés. اذا بالنسبه لهاد لا كيسيون راه واخا يقولوا لكم حسبوا غير D1 راه غادي دوزو من هاد لي زيتاب كاملين، يعني ضروري ما تحسبوا R و R prime و I prime عاد تقدروا تحسبوا هاد l'angle de déviation. Question 4, un rayon lumineux composé de 3 radiations de longueur d'onde dans le vide, lambda 1, lambda 2 et lambda 3, arrive de l'air sur la surface du prisme constitué d'un verre dont l'indice sont respectivement N1, N2, N3 لأن l'indice de réfraction ديال هاد لو بريزم راه كيتعلق بلا لونغور دوند ديال لا رادياسيون. الا تبدلات لا لونغور دوند بطبيعه الحال راه حتى هاد l'indice de réfraction راه غادي يتبدل. Alors l'angle d'incidence est I est égal 56 يعني كيما خدمناها في question 3. A, quelle est la couleur de chacune de ces 3 radiations? دابا بالنسبه لي كولور راه غادي يكون عاطيكم الاستاذ ديالكم في الدرس، يعني كل كولور شحال لا لونغور دوند ديالو. يعني مثلا بالنسبه لا كولور فيوليت راه كتكون لا لونغور دوند ديالها ما بين 400 نانومتر و 440 نانومتر ولا 450 نانومتر. اذا هذا سي لا كولور فيوليت. يعني دابا هنا غادي يكون داك الفيولي اللي غادي للبلو، يعني اللي قريب للبلو، لان راه حنا بعدنا على 400 نانومتر. يعني واخا تكتبوا هنايا بلو ماشي مشكل، لان هاد لي لونغور دوند يعني راه ماشي ضروري هاد لا كولور فيوليت ديما غادي تكون عند هاد لا لونغور دوند، راه كتبدل على حساب واش هاد لو فيولي راه فونسي ولا كلير، يعني واش قرب للبلو. يعني ما عندهاش واحد لا لونغور دوند اللي محدده، ولكن راه كاين واحد الانترفال يعني كتكون ما بين واحد لا لونغور دوند وواحد لا لونغور دوند. ما يمكنش نقولوا هذه راه لا كولور روج ولا لا كولور جون، يعني نقدروا نقولوا اما لا كولور فيوليت ولا بلو. اذا بالنسبه لهاد لا لونغور دوند غادي تلقاو لا كولور هنايا فيرت، نقدروا نقولوا لا كولور جون لان راه قريب هاد لا لونغور دوند راه قريبه من لا كولور جون. بالنسبه لهاد لا لونغور دوند سي لا كولور روج. تقدروا تكتبوا هنايا اورانج لان شكون اللي كيجي قبل لو روج؟ كاين لورانج. اذا هنايا هاد لا لونغور دوند راه بعيده على 800 نانومتر، يعني راه قريبه من لورانج، يعني ما بين لو روج و لورانج. اذا ندوزو دابا لكيسيون بي، كالكولي لي ديفياسيون D2 et D3. اذا هنا شنو بدلنا لا رادياسيون. كانت عندي هنايا هاد لا رادياسيون هادي يعني لانديس دو ريفراكسيون كان هو N1. اذا دابا شنو غادي يتبدل؟ بما ان تبدلنا هاد لا لونغور دوند يعني هاد لا رادياسيون دو لونغور دوند لامدا 2، اذا غادي يتبدل هاد لانديس N1 ب N2. اذا غادي نعاودو لي زيتاب كاملين بالنسبه للحساب. يعني الا بغينا نحسبو قلنا دي راه خصنا نحسبو ار، خصنا نحسبو ار بريم اي بريم، عاد نقدروا نحسبو هاد لونغل دو ديفياسيون. اذا غادي نعاودو لي زيتاب كاملين اللي درنا في هاد لا كيسيون هادي. غير شنو اللي غادي يتبدل هنا؟ غادي يتبدل لانديس ان. المره الاولى غادي نبدلوه ب N2، المره الثانيه غادي نبدلوه ب N3، وغادي نلقاو لي فالور. يعني فاش غادي نلقاو ار بريم اي بريم نقدروا نحسبوا في هذه الحاله شحال هي D2. عاوتاني نقدروا نحسبوا D3
وغادي نلقاو لي فالور. اذا شنو نقدروا نستنتجوا من هاد لي فالور الا قارنا ما بين هاد لي لونغور دوند؟ اذا عندنا لامدا 1 راها صغر من لامدا 2 وصغر من لامدا 3. شنو لقينا فاش حسبنا دي 1؟ اذا لقينا بان دي 1 راها كبر من دي 2 و دي 2 راها كبر من دي 3. يعني لا رادياسيون اللي كتكون عندها لا لونغور دوند لا بلو بيتيت هي اللي كتكون لا ديفياسيون ديالها لا بلو غروند. يعني مثلا هنايا لا لونغور ولا لا كولور فيوليت هي اللي غادي تكون عندها، يعني اللي غادي تنحرف بزاف، وبالتالي هاد لا رادياسيون روج هي اللي غادي يكون عندها هاد لونغل دو ديفياسيون صغيره، يعني ما غاديش ينحرف بزاف. يعني كل ما كان لا لونغور دوند صغيره كل ما كانت هاد لا ديفياسيون كبيره. هي تبان فاش غادي نرسمو هاد لي رادياسيون هادو. Alors c'est indiqué sur un schéma quelle est la radiation la plus déviée et quelle est la moins déviée. اذا دابا غادي نرسموهم. قلنا لا بلو ديفيي هي اللي عندها لا لونغور دوند لا بلو بيتيت، يعني لا رادياسيون لا كولور فيوليت. يعني رسمنا هاد لي غيون ايمرجون يعني اللي خارجين من هاد لو بريزم، غادي نلقاو بان كل رادياسيون كل كولور عندها لا ديفياسيون ديالها. او الا بغينا نحددوا لونغل دو ديفياسيون قلنا كناخذوا هاد لو غيون انسيدون. Alors c'est l'angle entre le rayon incident et le rayon émergé. Alors هادي c'est D1 حتى لهنا، يعني حتى لهاد لو غيون هذا c'est D1. بالنسبة ل D2 يعني ديال لا رادياسيون فيرت هي هادي c'est D2. وبالنسبة ل D3 دان D3 هي هادي. دان D1 راها كبر من D2 كبيرة من D3. اذا هنا استعملنا واحد لا لوميير اللي كيتكون من 3 رادياسيون. اما الا استعملنا لا لوميير بلونش يعني هنا غادي يعطيونا بليزيور كولور، يعني غادي يكون لورانج، غادي يكون لو جون، لو بلو، يعني بليزيور كولور. ولكن هاد لي كولور كاملين راه غادي يكون يعني لا كولور لا موان ديفيي غادي تكون هي لا كولور روج، ou la plus déviée غادي يكون la couleur violette. Deuxième la dernière question, calculer l'écart angulaire alpha entre la radiation la plus déviée et la moins déviée. Alors قلنا la radiation la plus déviée هي هذه و la moins déviée هي هذه. alors l'écart angulaire هي l'angle ما بيناتهم، يعني هاد l'angle هذه نسموها الفا. alors الفا الا بغينا نحسبوها راه هي D1 هي هاد l'angle هذه كامله moins هاد l'angle هذه اللي هي D3. donc c'est D1 moins D3. alors بالنسبه ل D1 لقينا هي 53,02 degrés. بالنسبه ل D3 لقينا سي 50,02 degrés. alors غادي نلقاو l'écart angulaire ما بين هاد لي دو ديفياسيون لا ما بين لي دو رادياسيون غنلقاو سي 3 degrés. حاولوا تعاودوا التمرين تاكدوا من هاد لي فالور اللي لقيت. لان بالنسبه لهذا الرسم حاولوا ترسموه، يعني تعلموا كيفاش ترسموا هاد لو غيون ايمرجون وكيفاش تحددوا هاد لي زونغل هادو كل وحده فين كاينه.